تناول مسمار من القرنفل في رمضان بعد وجبة الإفطار أو قبل وجبة السحور سيجعلك كالحصان كل ليلة. حتى لو تجاوز عمرك 70 عاما سوف تسعد شبابك. ولدينا بشرة سارة لك إذا كنت تعاني من التهاب وتضخم البروستاتا، أو تعاني من الضعف أو العقم، أو كنت من الأشخاص المصابين بمرض السكري بنوعيه وأمراض القلب أو التهاب وتشمع الكبد، فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على أفضل طريقة صحية لعلاج كل هذه الأمراض. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل في رمضان، أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو واشتراك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. يعتبر القرنفل من أهم النباتات العشبية المعروفة بقدرتها على تسكين الآلام، والتي تستخدم منذ آلاف السنين، ولكن فوائده في العلاج لم تكن واضحة إلا من خلال الأبحاث الأخيرة، والتي أثبتت تفوقه في تحجيم انتشار الأمراض المعدية والمزمنة والوقاية من الأورام، خاصة الأورام السرطانية، خصوصا سرطان البروستاتا عند الرجال. وكما أن يمكنك تعزيز فوائد القرنفل بتناوله في رمضان عن طريق طحنه وإضافته إلى كوب صغير من الحليب بعد وجبة الإفطار لعلاج الأمراض الآتية: الضعف والعقم عند كلا الجنسين، الرجل والمرأة، وعلاج أمراض القلب، وعلاج أمراض المعدة، والحد من التهاب وتشمع الكبد، علاج التهاب البنكرياس وحصوات الكلى، وعلاج قرحة المعدة. وكما يستخدم القرنفل أيضا في تسكين الآلام مثل آلام الروماتيزم والمفاصل والأسنان واللثة، وكما يعالج أيضا الربو والبلغم والسعال وانسداد الأنف. وكما يستخدم القرنفل لعلاج عسر الهضم وغازات المعدة وآلام الأمعاء. وكما هو جيد لعلاج ضعف الذاكرة وسوء الفهم وعدم التركيز بالشكل المطلوب. وكما يستخدم القرنفل لعلاج عضلات المثانة والتبول اللا إرادي، وعلاج الضعف العام والخمول والكسل وحالات الإرهاق المستمر. وكما ينصح بتناوله للنساء أثناء الدورة الشهرية، ويعالج ضعف النظر وعدم القدرة على الإبصار بصورة كاملة ودقيقة، ويساعد على تنظيم السكر في الدم ويحافظ على مستوياته، ويعالج نزلات البرد والتهاب الشعب الهوائية وآلام الحلق والتهاب اللوزتين. وكما يساعد في الوقاية من السرطان ويدعم صحة الجهاز المناعي لجسم الصائم. وكما يخفف من حدة التوتر والقلق والاكتئاب والضغوط النفسية عند الإنسان، وهو مضاد للفيروسات ومطهر عام لجسم الإنسان. ماذا يحدث في جسمك عند تناول مسمار واحد من القرنفل في رمضان؟ القرنفل يحتوي على كمية كبيرة من الفيتامينات الهامة للجسم، وبالإضافة إلى أن القرنفل يحتوي على طعم مميز ورائع. هذا الأمر يجعل الكثير من الأشخاص يفضلون تناوله مع العديد من الأطعمة، وأيضا إضافته إلى بعض المشروبات الساخنة. والآن سنقدم إليكم من قناة الوصفات الزوجية طريقة تناول القرنفل في رمضان. كل ما عليك فعله هو نقع حبات القرنفل في القليل من الماء الدافئ وتناوله بعد وجبة الإفطار، أو إضافة القرنفل إلى القهوة أو كوب من الشاي. حينئذ ستنعم بالفوائد التالية: القرنفل للبروستاتا، يمكن أن يساعد تناول كمية صغيرة من القرنفل في رمضان في زيادة مستويات هرمون التستوستيرون، وبالتالي يعد القرنفل منشط طبيعي للجسم ويعالج الضعف عند الرجال. للحصول على هذه الفائدة ينصح بإضافة كمية قليلة من القرنفل المطحون إلى فنجان القهوة بعد وجبة الإفطار، حيث يضيف له رائحة ونكهة مميزة، ويضمن لك الحصول على زيادة مستويات هرمون التستوستيرون. يمكن إضافة المزيد من الأعشاب إلى القرنفل للحصول على نتيجة أفضل لزيادة مستويات هرمون التستوستيرون، وتشمل هذه الأعشاب القرفة والزنجبيل. القرنفل للضعف، يساعد القرنفل للرجال في علاج مشكلة الضعف، لأنه يحسن نشاط الدورة الدموية في الجسم، وبالتالي تدفق الدم بسهولة إلى جميع أعضاء الجسم، وتحسين القدرة الصحية والجسدية. تحسين عملية الهضم، يعمل القرنفل على تحسين عملية الهضم عن طريق تحفيز الإنزيمات الهاضمة، كما أنه جيد أيضا لتقليل انتفاخ البطن. مضاد للبكتيريا، تم اختبار القرنفل، له خصائصه المضادة للبكتيريا ضد عدد من مسببات الأمراض البشرية، وكانت مسامير القرنفل قوية بما فيه الكفاية لقتل تلك البكتيريا. وكما وجد أنه فعال ضد البكتيريا التي تسبب الكوليرا. حماية الكبد، يساعد تناول القرنفل في رمضان على تحسين صحة الكبد، حيث
أنه يحتوي على مجموعة من المركبات المفيدة التي تعزز صحة الكبد. مركب الأوجينول في القرفة مفيد للكبد بصورة خاصة، كونه يساعد في تحسين وظائف الكبد، ويساعد في التقليل من الالتهاب والإجهاد التأكسدي، ويساعد أيضا في التخلص من علامات التشمع أو تندب الكبد. القرنفل غني بمضادات الأكسدة، وهذا جيد للكبد حيث أنه يساعد في حمايته من الأمراض ويقلل من مشكلة الإجهاد التأكسدي. السيطرة على مرض السكري. أثبتت الأبحاث أن المركبات الموجودة في القرنفل تساعد على التحكم في نسبة السكر في الدم، حيث أجريت دراسة على بعض الأشخاص المصابين بمرض السكري وتناول القرنفل في شهر رمضان، وتبين أنه ساعد على ضبط معدلات السكر لديهم بشكل كبير. وكشف الباحثون أن القرنفل يعمل على تحسين وظائف الخلايا التي تنتج الأنسولين، ذلك الهرمون المسؤول عن نقل السكر من الدم إلى الخلايا. ولا بد من الالتزام باتباع نظام غذائي متوازن ونمط حياة صحي للتحكم في نسبة السكر بالدم. الحفاظ على صحة العظام. تشمل المستخلصات المائية من القرنفل على مركبات فينولية، وهذه المركبات مفيدة بشكل خاص في الحفاظ على كثافة العظام ومحتوى المعادن العظمية، وكذلك زيادة وقوع العظام في حالة هشاشة العظام. فوائد القرنفل للضغط. يحتوي القرنفل على بعض مضادات الأكسدة مثل الأوجينول التي تعمل على خفض ضغط الدم ومعدل ضربات القلب. تعمل مادة اليوجينول على تحسين التنظيم العصبي لتدفق الدم عن طريق التفاعل مع قنوات أيونات الكالسيوم والبوتاسيوم، مما يخفف من ضغط الدم. فوائد القرنفل للشعر. يحتوي القرنفل على الكثير من المعادن والفيتامينات التي يحتاجها الشعر، لذلك أصبح مكونا أساسيا في تحضير العديد من منتجات العناية بالشعر. وهذه بعض فوائده: تطويل الشعر خلال فترة زمنية قصيرة، إعادة النضارة والحيوية، تكثيف الشعر، تقوية بصيلات الشعر، وتقليل مشاكل تساقط الشعر وتقصفه. دعم المناعة. تحتوي براعم زهرة القرنفل المجففة على مركبات تساعد في تحسين نظام المناعة عن طريق زيادة عدد خلايا الدم البيضاء في الجسم التي تكافح الأمراض والفيروسات. وكما أثبتت بعض الأبحاث مؤخرا أن للقرنفل دورا في مكافحة السرطانات، وخاصة سرطان الجهاز الهضمي وسرطان البروستاتا. وكما أن القرنفل قد يساعد في علاج العديد من الالتهابات مثل التهابات المفاصل والروماتيزم. وكما يعمل القرنفل على تعزيز صحة الجهاز التنفسي وعلاج وتسكين آلام الأسنان واللثة وتعزيز صحة الجهاز الهضمي. وكما يعمل أيضا على تحسين الصحة العامة وعلاج الضعف عند الرجال. كيفية استخدام القرنفل في رمضان. إضافة ملعقة صغيرة من القرنفل إلى تتبيلة اللحوم والدجاج. إضافة القرنفل إلى الكيك والحلويات للاستمتاع بنكهة مميزة. وضع ملعقة صغيرة من القرنفل على كوب من الماء المغلي وتركها لمدة 3 دقائق بعد وجبة الإفطار، ثم تناول الخليط. وضع القرنفل مع كوب من الشاي الساخن أو مشروب الشوكولاتة الساخنة أو مشروب التفاح بالقرفة. مضغ قطعة من القرنفل بعد وجبة الإفطار أو قبل وجبة السحور. استعمال زيت القرنفل سواء عن طريق إضافة بضع قطرات إلى الماء الدافئ أو تدليك الجسم به. ماذا يحدث في جسمك عند تناول القرنفل في رمضان؟ بعد تناولك للقرنفل في رمضان سواء بعد وجبة الإفطار أو قبل وجبة السحور، يبدأ الجسم بالتفاعل مع مضادات الأكسدة التي ينتجها القرنفل، ويبدأ الجسم في تسكين الآلام وعلاج مشاكل الهضم مثل الانتفاخ وعلاج ألم الحلق، ويزيل السموم الموجودة في الكبد والكلى، ومن ثم يبدأ في ضبط مستوى السكري في الدم، بحيث يعمل القرنفل كمنقي للدم ويعمل على تنشيط الدورة الدموية في الجسم، مما ينعش العقل ويساعد على التركيز ويمنع الأرق والاكتئاب. وكما أن من فوائد تناول القرنفل في رمضان أنه مفيد في حالات نزلات البرد والتهاب الشعب الهوائية وانسداد الجيوب الأنفية، وكما هو مفيد أيضا في علاج السعال والربو. وكما يساعد القرنفل على التخفيف من الانتفاخات وغازات المعدة، وكما يعالج القرحة الهضمية ويقلل من الغثيان والدوار. يساعد القرنفل في الوقاية من السرطان، وخاصة سرطان الرئة وسرطان الجهاز الهضمي وسرطان البروستاتا. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة. إذا أعجبكم هذا الفيديو شاركوه مع من تعرفون، ولا تنسى أن تضع إعجابا للفيديو واشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لقناة الوصفات الزوجية.